فصل الشتاء دخل ودخل مع البرد، وهذا الفصل هو احسن فصل كيجيو فيه حطات مهيبين، وبزاف منكم ما كيعرفوش شنو يلبسوا في هذا الوقيته. داكشي علاش جبت لكم في هذا الفيديو شنو هما احسن حوايج واحسن حطات اللي تقدر تلبس في هذا الفصل. ونبداو من الفوق ونمشيو للجاكيت، ونبداو بال workwear jacket. جاكيت اللي كتجي simple ومستيليه وهما اللي ولاو مضروبين، تقدر تخليها محلولة الا كان شوية سخون الحال، ولا تقدر تسدها حتى هذا plan وكتجي زوينة، ما فيهاش غير design واحد، كاين اللي simple وكاين باللوغو، شوف انت شنو كيناسبك. وندوزو احسن وحده عندي في هذا الفيديو بالنسبة ليا واللي هي varsity jacket. هادو الدراري كما كتشوفوا كيجيو مهيبين بزاف وحرفيا كيتلبسوا مع كلشي، style هم واعر بزاف. خذ لك جويجات راهم كيجيو زوينين في اللبسه، وكنصحكم في الالوان بالباج ولا البيض ولا حتى القهوة ولا الخضر راه plan. وبطبيعة الحال ما ننساوش ال puffer jacket، ركز معايا على الجاكيت اللي تكون simple بلا logo و qualité زوينة وثمن مناسب. هذه هي الجاكيت اللي غادي تحميك من البرد وكتجي مستيليه، خصوصا لا ضربتي معها شي قبيه ولا شي body من التحت راك غادي تطلع حطه يا سلام. الالوان اللي تاخذ فيها انت وذوقك، ولكن بالنسبة ليا كنصحك بالباج ولا ال gris. ال beige غادي تبقاو تشوفوني كنذكرو بزاف حيت هو احسن لون عندي والاذواق كتختلف. واخيرا غادي نشوفوا ال teddy jacket، ما يمكنش ننساوها، جاكيت اللي simple وانيقه ما كتجيش over بزاف، جاكيت اللي سخونة وزوينه في اللبسه، وهذه من بين احسن الجاكيت اللي كنصحكم بها وغادي تعاونك بزاف هاد التقلب المناخ اللي كاين دابا. ودابا ندوزو للحوايج اللي تحت الجاكيت ولا تقدر تضربهم بوحدو. ونبداو بالقبيات، حاول تختار قبيه oversize و simple، بعد ليا من الرسومات واللوغوات الكبار بحال هكا ما plan ش الصراحة. الالوان اللي تقدر تاخذ فيهم وكنصحكم بها عندك ال dark green ولا ال gris ولا حتى القهوي زوين. وندوزو للتريكوات، وعندنا mock neck، تريكو اللي العنق ديالو طالع شوية كيجي تحت الجاكيت يا سلام، وتقدر تلبسو بوحديتو حتى هو كيجي زوين. ما نساوش turtleneck، نفس تريكو غير هذا العنق ديالو كيكون طالع بزاف، شوف انت شنو كيناسبك ولا شوف انت شنو كتفضل وشنو ناقص. والالوان اللي كنصحكم بها شوف لك البيض والكحل كيجيو مهيبين وزوينين في اللبسه. وصلنا لل partie اللي بزاف كيتلفوا فيها وما كيعرفوا شنو يلبسوا، السراول. ونبداو بالسروال ديال التوب chino. هاد السروال فيه بزاف ديال ال design، كاين اللي طالع كاين اللي simple وكاين اللي classe بحال هكا، شوف انت شنو كيناسبك. كنصحكم اختاروا اللي كيكونوا élastiques كيكونوا مريحين في اللبسه. وندوزو المحبوب الجماهير sweatpants، السروال ديال الكيتما تقدر تلبسو شوية oversize ولا قدك، الصراحة كيجيو زوينين. وهادو بالضبط ما كنصحكمش تاخذوا فيهم البيض، شوف ليك ال gris ولا القهوي ولا حتى الكحل راه plan وكيجيو مستيلين في اللبسه. ودابا ندوزو للجين، وعندنا ال blue jeans 90s اولا كما كنسميوه ال boyfriend. علاش هذا احسن اختيار تقدر تاخذ؟ خليني ما التخربيق الله يطلع قدامك راه ما plan ش وغير كيضيعوا لك الحطه. 90s احسن سروال في الجين تقدر تاخذ، وكاين حتى slim fit plan حتى هو كيجي زوين، ولكن 90s كيجي مهيب وكيتلبس مع كلشي كيف ما لبستيه كيجي بالحطه وكيجي زوين. السبرديلات ما عندناش بزاف حيت كل واحد والذوق ديالو، ولكن نعطيك هاد الجوج هادو اللي اساسيين الصراحة وكيجيو زوينين. lace up boots، الصباط اللي فاش كيكون البرد ما تخممش وتقدر تلبسو مع اي حاجة الا ال sport حيت كيجي خايب وما صالح. ما يمكنش ننسى Air Force في البيض اللي كتجي مع كلشي، ال classe sport اللي بغيتي كتجي مهيبة معاهم ستيليا، وهذه هي احسن اختيار اللي تقدر تشري. وهذا ما كان في هذا الفيديو الدراري، ما تنساش abonner و like، نتشوفوا في شي فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو.